مع رياح خافضة وشبوب برد. الله يبارك والله يزيد. طمشة والخيرات. 28 ابريل امطار الخير على دانة الدنيا. مقدمات للمنخفض القادم. ما شاء الله ما شاء الله، عاصفة رعدية مع رياح. الله يبارك والله يزيد. شارع لطيف المتجه للقدرة. امطار الخير غزيرة على دانة الدنيا مع رياح هابطة. 28 ابريل و43 دقيقة. اللهم زد وبارك يا رب. طبعا فيها حبات برد صغيرة لين حين. شوفوا الخير شوفوا الخير وطمشوا. الله تبارك الرحمن. ها مطمش؟ الله مبارك.